السلام عليكم، عليكم قناة كيدي وانا زياد متابعين. بهذا الفيديو تطبيق لرشق متابعين انستغرام، زيادة متابعين انستغرام بدون password حسابك فقط، يعني عن طريق حسابات وهمية. التطبيق مقدم من المبرمج العراقي عبد الله. هذا هو التطبيق، اسمه كيدي وان اس رشق. تمام، ندخل بالبداية نحتاج حساب وهمي راح نحتاج نستخدمه ونزيد حسابنا الأساسي، فبالتالي أنا راح استخدم هذا الحساب الوهمي، تمام، اللي هو في هوك 55. راح أزيد أنا هذا الحساب، تمام، اللي حاليا جد متابعينه 17. فراح أروح على البرنامج، ندخل على البرنامج. طريقة استخدامه سهلة. هذا طبعا هذا البرنامج اكو ناس بدأت تلعب به وتغير وتخلي فد امور ويلزمونه يبيعونه وهيك شيء، واكو ناس بدأت تغير بصورته واعداداته وكذا، وعلى اساس يقولون انه احنا المطورين للبرنامج وكذا، لكن بالحقيقة لا، هذا برنامج مجاني تابع لشخص واحد اللي مثل ما قلت لكم اسمه عبد الله، وتطبيق مجاني يعني غير قابل للشراء. واذا لقيت واحد يبيعه فتضغط هنا ينقلك على حسابه وتبلغ عنه. تمام، اضغط هنا. حسنا، يعني اريد استخدم البرنامج، راح اجي هنا اخلي ال user مال الحساب الوهمي وهنا ال password مال الحساب الوهمي، فراح نخلي في هوك 55، وهنا اخلي ال password مال الحساب الوهمي، وهنا راح اخلي ال user اللي انا اريد ادز له متابعين. فمثل ما قلت لكم انا راح ادز لهذا ال user او ارسل له متابعين لهذا، فراح اخذه نسخ وهذا الشكل، اخرج، احطه هنا وراح اضغط على تشغيل. okay، ننتظر لحد ما يجيب لك هنا عدد متابعين حسابك. صحيح انا متابعين 17، تمام، هذا متابعين 17. okay، نقول له حسنا. لا، المفروض ما اطلع من البرنامج. تمام، خلينا ننتظر لحد ما يخلص رشق. شوفوا بدأ يزيد متابعين، هذا كان 17. طبعا راح ننتظره. طبعا الحساب الوهمي هسه انا استوني سويته، خلينا نشوفه، لان مرات انت المفروض من ترشق تحول على الحساب الوهمي بهذا الشكل، تمام، والمفروض يكون شغال عندك. فعلى العموم انا راح ارجع هنا على هذا الحساب، خلينا نشوف بدا يجي متابعين لو لا. مثل ما تشوفون صار 57، صار ايش قد هنا 65، هاي 105، 116، 132، 108، راح يصير 150. شوفوا المتابعين، تطبيق خرافي مو معقول. شوفوا ايش قد راح يزيد. مثل ما تذكرون الحساب ايش قد كان بي؟ كان بي 17 متابع فقط. خلينا نشوف ايش قد راح يوصله. هذا فقط بحساب واحد وهمي، بس واحد. يعني انت اذا عندك فد 10 حسابات وهمية حسابك ب10K وانت مغمض باليوم. تمام، طبعا هذا الحساب الوهمي اللي انت تستخدمه راح ترشق لحسابك متابعين، تقدر تستخدمه بعد مرة ثانية، ويعني بعد نص ساعة تقدر تستخدمه نفس الحساب الوهمي وترسل مرة ثانية متابعين لحسابك. تمام، مثل ما تشوفون 415، وبعد هسه لا لح عليه بعد يعطيني متابعين. تمام، شوفوا المتابعين، فشي خيالي خيالي. تمام، خلينا نشوف بعد جاب، اعتقد يمكن هذا حده او يمكن يجيب بعد. يعني هسه اذا اضغط هنا انا مرة ثانية يجيب بعد متابعين، شوفوا يجيب بعد متابعين. فاذا تريد بعد متابعين شو تسوي؟ تخرج من البرنامج، تخلي هنا بعد حساب وهمي، وهنا تخلي password وتخلي user حسابك، ومرة ثانية ترسل متابعين. تطبيق خرافي، اتمنى تحطون like واشتراك. ملف التطبيق موجود بقناتي على التليجرام، رابطها اسفل الفيديو. وايضا هذا التطبيق يعني كل اسبوع اسبوعين ينزل به تحديثات جديدة، فلازم انت تكون مشترك بالقناة على مود جميع التحديثات توصل لك. تمام، نهاية الفيديو، تحياتي لكم، bye.